سلام سلام حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ غبرت عليكم، عارفه راسي. ما سمحوا لي بزاف، كنت مشغوله، كانت كنوجد لهذا البوفي هذا، و او ميم طون كانوا عندي دي زوتر بوفي. راكم عارفين الخدمه الحمد لله شويه تحركت، وجيت نبارطاجي معكم لي ديتاي في هذا البوفي. ان شاء الله تابعوا معايا حتى الاخر. اول حاجه بديت بها هما لي ستيكرز. قديت لا كونسيبسيون، تفاهمت مع السيده، ما نعاودش لكم شحال شدت لي اليد هادشي، سورتو باش نكتب كل حاجه فيها ان بتي مو. هادو ديال لي بوتي، هادوك ديال لي ساك، المهم فيهم الخدمه بزاف، ما نعاودش لكم على حساب لو تم. حتى هو هادو غادي نلصقهم سور لو كارطون باش يجيو محطوطين في الارض. دابا تشوفوا كيفاش لي ديتاي. او ميم طون كنوجد لواحد الخدمه ديال بيبي طه في الطريق. دونك كان عندي فريمون كنت فريمون مخربقه وانوجد واحد لو تام اللي هو صعيب ديال السوات. السوات راه هما اف بي اي، يعني اكثر من الاف بي اي، المهم اللي كيشدوا الارهابيين وداكشي. دونك هذاك لو تام صعيب، ماشي ساهل، وغارمون فين تيخدموه الناس. هنا كما كتشوفوا انا بديت شريت لي زاسيات جداد، هادو راه معروفين ديال الحجر، زوينين وكيجيو ديزاين. وشريت هاد لافليش نديرها في لونطري. هاد لا بوتي د العصر ديجا كانت عندي، كنستعملها في لي زانيفرسير، حتى هي زوينه. ومهم شريت دي زاكسيسوار اللي نحتاجهم في عيد الميلاد، باغا ندير داكشي اللي في لو تيم يكون نوار بلون دوري هكذاك، باش يعطي واحد يجي مع لو تيم، او ميم طون باش نبدل لو ستيل، نخرج من داك لا ديكوراسيون اللي انا كنخدم بها ديما. بغيت ندير الصالي يكون فيه داك لي لي هادو لي زاسيات يكونوا في لو نوار. هاد التيسو هذا غادي نديرو فوق لا طابل. دابا تشوفوا كيفاش ان شاء الله في لا فيديو باش يبين لي لي زاسيات. هاد لا بواط هي شريتها بور ديكوري. هذا حتى هو غادي ندخلو ندير به بحال داكشي ديال البوليس، يعني كيشدوا داك البلاصه كروه. المهم دابا تشوفوا لي ديتاي. هادو دي تروك اللي انا محتاجاهم، مارشميلو في النوار هذه ما كنحتاجهاش بزاف، دونك كناخذها بالعبار، ما كنشريش باكيه. وبوجي وكاع لي بالون، كاع داكشي اللي غادي نحتاجو او ميم طون كنحتاجهم في الخدمه. دونك هاد الطبيصلات حتى هما هادوك باش ما تكتروش عندنا المواعن. وهادو غادي نحتاجهم ان شاء الله في بوفي اخر، ان شاء الله دابا نبارطاجيه معكم. هنا هادو شريتهم باش نديكوري لا طابل. هادي غادي نبدل، نحيد داك البوليس وندير الصوات نلصق فيها داك ستيكرز اللي انا صايبت. وهادو بوغ لي ساك ديال لي كادو، كل واحد شريت البلوبار ديال هاد اللعبه هادي نيت باش يحيدوا الدراري من التليفونات. شريت لهم كاملين بحال هكاك، والصغيورين شريت لهم بحال دابا بحال هذاك ديال لي زانيمو، راه كيبان ديال واحد الوليد كيحماق على لي زانيمو، ولد اختي. هنا قديت الباش حتى هو، قديت له لا كونسيبسيون، هضرت مع السيده. المهم هادشي راه فيه الخدمه فريمون دوزها عليا باش نجيوني افكار. واحد 2 سيمين ديال التفكير فريمون شنو لا ديكوراسيون اللي ندير، سورتو كما قلت لكم لو تام ماشي ساهل باش يتخدم. وانا بغيت ان شاء الله باش نزيد القدام خصني نبدا ندير دي تام لي صعابين، باش اي واحد جا لعندي وقال لي تام بغيت تام فلاني نعرف ليه ونعرف راسي بانها نكون كابابل نعطي فيه، حيت الا ما درتش بحال هكا ما عمرني نزيد القدام. دونك بقيت مركزه سورتو في لا ديكوراسيون بزاف. هنا درت هاد لو باش في لاغيير بلون، غادي نعلقو، غادي تشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي يجي، وغادي نلصق فيه واحد لو بتي مو ان شاء الله. هنا درت هادو ديال الخشب، هادو قديتهم. كيجيو زويونين، طبيصلات كيدار فيهم المالح وكيدار فيهم الحلو، تيبدلوا لا ديكوراسيون، كيعطيو واحد لو تيم سوفاج. هنا كتبت ويلكم تو ماي سوات ستيشن، هذه غادي تكون ان شاء الله في لونطري. وهذا البابي كريب، هذا تنديرو نورمالمون كان بابي سوا كنحتاجو في داك لي بونبونيير، كيدار في لي بونبونيير. انا ما لقيتوش في لا كولور نوار، وهذا خديته من المكتبه، ما لقيتوش عند صحاب اللي كيبيعوا داكشي ديال الحلوى. دونك خديته من المكتبه، تقام عليا شويه غالي ب 8 دراهم، وما فيهش بزاف. ما المهم بعد مرات كنضطروا حنايا في هذا ملي كنحتاجوا شي كولور مضطرين نشريو بثمن غالي، ما عندناش لو شوا باش ما نخرجوش على لو تام. هنا شريت هاد لي لامب هادو،
هاد لي لامب رخاصين ديال ايكيا. وهاد لي بوجي هادوك لي بوجواغ اللي كنحط في لي بوفي. هاد لي بوجي ديالهم تنخدم حتى هما من ايكيا. هما اللي كنستعمل بزاف. علاش؟ ما كيصلحش ليا شي حاجه من غير هاد الباكيه، حيت هادوك لي بوجواغ اللي كندير. شريت باكيه وحده اخرى من لاكاسا قريبه ليا، ولكن ما جاوش في القياس ديالها. هادي خاصه بهذوك لي بوجواغ ديال ايكيا، هادوك ديجا خديتهم من ايكيا. هادو ديال هادو سنادقات صغار. هادو حتى هما غادي نحتاجهم في لو تام، غادي نقادهم. خديت جوج. دابا تشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي يطلع. عرفتي فريمون رونت الدنيا في هاد لو تام هذا. عرفتي الصالون رديتو حالته مبهدل، شو تقطع، شو عرفتي درت واحد الروينه. الماما قريبه تجري عليا من الدار، ولكن ما عندي ما ندير، كتصبر معايا مسكينه. هنا عندنا هاد لي بنو. دخلتهم حتى هما في لو تام، بما ان لو تام فيه البوليس وداكشي ديال الصوات والقرطاس ايجي زوين. دونك قلت علاش ما نديرش هاد لي بنو هادو بحال هكا، او ميم طون يعطيو لا ديكوراسيون. سورتو لا ديكوراسيون تكون في النوار و لو دوري. دونك داخلين كنت باغا نصبغهم الصراحه، ما قلت حتى نغسلهم مزيان. غسلتهم مزيان، جبتهم مكرفسين، كتعرفوا كيفاش كيكونوا الروايض. مكرفسين مزيان، غسلتهم مزيان. ما الحمد لله خرجوا مزيانين وما احتاجيتش نصبغهم. دونك قلت حتى من بعد ان شاء الله نصبغهم باش نبقى نخدم بهم ديما. هنا غادي نصايب المالح، غنصايبو بوحدي. هادو لي نيم بالكروفيت ديجا بارطاجيتهم معكم، نخليو لكم في صندوق الوصف. وهادو غنديرهم بريوات بالكفته، فيهم بصله، خيزو والكفته والربيع والملحه وبزار. صافي هادشي اللي درت فيه. دونك هادو مهم راكم عارفين لا غوسيت راه ساهله. قلت نزيد او ميم طون نعطي الملح على برا يتخدم عاوتاني. نحتاجو نبارطاجي معكم لي ديتاي، حيت ديجا راه هادشي راه باين واضح وسبقني كلشي كيعرف يلوي. دونك ان شاء الله باذن الله نبارطاجي معكم ل... هذا لو تام كامل ان شاء الله. المهم البنات هانتوما كما كتشوفوا هاد البلاصه خويتها كامله تخوات، حيد داك صالون دابا غادي نصايب ان شاء الله هاد لو سيبور هذا. غادي نبارطاجي معكم كيفاش كيتصايب، حيت واحد السيده كانت ديجا طلبات خلات لي كومونتير قالت لي عافاك ورينا كيفاش كيتقاد داك لو سيبور. دونك ان شاء الله وغادي نركب فيه الباش، وفي العشيه ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش نقاد داك لو تور ديال لي بالون. انا هادشي بغيت نصايبو على تيسا حيت لانيفرسير ديال ولدي، وقلت نصايبو بشويه عليا حيت الدار الحمد لله داري، وخاصنا نقاد داكشي بالتاويل يكون زوين، ماشي بالزربه ماشي مزروب. بما انني نبغي نشط ان شاء الله غدا شي شويه ونبدل شي شويه الجو ونفرح ولدي معاه، يعني نفرحو شي شويه. قلت علاش لا ما نحيدش عليا هاد الخدمه باش غدا يبقاو ليا غير لي غوتوش ويبقى ليا راسي ويبقى ليا نقاد ولدي ان شاء الله.
هنا بديت كنقطع الباش ديالي كاع داك البلايص اللي بويض، هذاك لاسباس كيكون زايد، هذاك العبارات ما داخلينش في العبارات اللي انا عطيت. دونك كنت درت في الباش متر و40 على حسب السيبور اللي عندي. صافي وبديت كنقطع داك الجناب داك الاطراف ديال الباش كامل باش ما يبقاش عايب، وهكذا كنلصق اليز. هنا غادي كما وريتكم هذوك لي ديتاي ديال لو سيبور. دابا غادي ندير لا طابل هذيك البلونش، غنديرها لقدام وندير عليها هذا شنو سميتو لا ناب. هاد لا ناب هادي انا خديتها جو طابل باش هكا تكرفص و نرميها. خديتها ب 15 درهم رخيصه وزوينه. قلت اوليو ناخذ لو نوار تيسي نوار، عندي لو تيسي نوار ولكن عندي الاستيك ما جايش مع الطبله، دونك قلت ناخذ هذه ندير بالي بها اون اتوندون ان شاء الله نشري نهار يجيني شي ايفينمون غادي نشري نوار نار لي كبيره. اما لي نوار الاخرين كيكونوا الاستيك ما كيصلحوش لهاد لي طابل. دابا نوريها لكم في البوفيه الاخر. دونك هنا كما كتشوفوا هذا هو لو تام ان شاء الله. هاد لا ناب هادي نورمالمون ما تجيش على ما جاتنيش على هاد الطبله، العبارات ديالها خاصها تجي بهذا بحال هكا تحط بحال هكذا، ولكن انا حطيتها باش يلا تغطي ليا الرجيلات بهذا الشكل. انا غراضي هكذا البوفيه يكون. هذاك الباش اللي خاصني نعاود نقادو شويه حتى مبوق، دونك دابا نقادو. هذا اللي كنت ديجا بارطاجيت معكم، هذا قطعته على جوج وغادي نديرو هنايا. قديت هذا باش يعطيني من هنا يغطي في الجناب، وعاد غادي وهنا فيكسيتو بالسكوتش نتوما كما كتشوفوا بجوج جوايه. ودابا غادي نزيد عليه الثوب الكحل لا ناب نوار، وعاد نزيد عاوتاني هذا من الفوق باش هكذا كيغطي ليا الجناب في لاطابل. هانتوما ها لاطابل من الجناب تغلفات هكذا، هذا باش يجي باين ويبين ليا لي زاسيات ديالي. وهذا الباش راه ما يبقاش بحال هكا باين، مازال غادي ندير لي بالون. مازال هذيك الوسط فين كاين هذاك التكميشه خصني نلصق عاد باش نزيد نقاد هنا. مازال غنزيد نلصق، كنتسنى لامبرسيون توجد باش نجي نلصق وسط منها داك لو بتي مون اللي غادي ندير. هنا غادي نبدا لا ديكوراسيون. كما كتشوفوا هذيك الطابي حتى هي كتجي بحال الكازون، خديتها ب50 درهم زوينه وكتجي ديكوري كتعطي واحد لو شارم. وداك لي بنو راه ديجا بارطاجيت معكم، هادوك غسلتهم وجبتهم موسخين ما يقدرش الواحد يعاود يستعملهم، وانا استعملتهم في هادشي هذا. قلت بوركوا با ما نديرش دي زيدا اللي يكونوا زوينين ومختلفين، حيت انا بوغ موا البوفيه خاص الانسان يبدع فيه اكثر، ما يبقاش يدير داكشي كوبي كولي. دو بريفيرونس الواحد يبدع اكثر. هادوك حتى هما اللي حطيت سوغ طابل، هادوك حتى هما بحال الكازون هما مقطعين، هادوك 15 درهم لا بياس حتى هما خديتهم عند موالين الورد. وهادوك اللي في الفاز حتى هما خديتهم ب15 درهم لا بياس، والله ما عقلت 15 ولا 20، لا وقيلا غير 15 مهم. هذا خديته من بريكوما، كنت الصراحه هذاك اللي كيكون مكتوب فيه بوليس وهذا مي صافي ما لقيتوش، خديت هذا بحال هكا. داك خديته هذاك الرولو خديته ب 59 درهم. دونك قلت نعاود ان شاء الله نستعملو مستقبلا ان شاء الله.
وهذا هو الشكل اللي انا حصلت عليه في لا طابل. اما البشره مازال غادي ندير فيه لامبريسيون، غادي نعاود نحيدو شي شويه وغادي نلصق فيه لامبريسيون. دابا غادي ندوز غادي نصايب هاد الستيكرز هادو نلصقهم في الكارطون، هاد لي زوتوكولون، وغادي نحطهم تماك حدا دابا تشوفوا كيفاش الشكل غادي يطلع. المهم غادي نحطهم حدا داك لي بنو وغادي نصايب ليه ساك بيرسوناليزي. هاد لو كاسك هذا حيد داك بوليس اللي كانت ودرت هذه السوات، غادي نحطها حتى هي تما وصافي. وما هنايا راني لصقت هذا في الكارطون، ها هو نحطو هكا فيكس. حتى هادي لا ميم شوز، هذا راه بابي اوتوكولون وقاديتو في لي كارطون كان عندي ديجا. هادو ديال ايكيا راه ركبتهم، ها هي هادي غادي نحطها هنايا، نحط على الكيك ديزاين وغادي نلصق هادي هنا هكذاك باش تعطيني لا ديكوراسيون. ومازال ان شاء الله نكمل لا ديكوراسيون ونوريها لكم. دابا كل حاجه غادي نبدا نحطها في بلاصتها. داك لي زاسيات هادو ديال الخشب هادو حتى هما طبيصلات زوينين بزاف تستعملوا، تتحط فوق منهم حتى هما تيجيو في الديزاين زوينين. كيجيو شويه سوفاج دونك قلت ندخلهم. وهادوك لي تروك اللي ديجا بارطاجيتهم معكم راه شريتهم من اسواق السلام زوينين في النوار. حتى هادوك زوينين، خديتهم بخي دايرينهم في اسواق السلام رخيص بزاف. هادوك لي طوالين اللي شاده دابا انا في يدي خديتهم ب 29 درهم الوحده. والاخرى هذيك اللي فيها دو نيفو خديتها ب 69 درهم قيله بحال هكا. وهادوك لي بلاطو بجوج 39 دي بلاطو كبارين، هادوك بغيتهم ندير فيهم الصالي وصافي. وهادوك ديال الخشب حتى هما صايبتهم عند النجار. ولي ستيكرز ما نعاودش لكم شحال تقاموا ليا غاليين. لامبريسيون اون جينيرال تقامت عليا غاليه تقريبا 400 درهم. لامبريسيون اللي تقامت عليا ما بين الباش ما بين داك لي زوتوكولون داكشي اللي غادي نلصق في لي بوتي في لي بوتي جو. المهم داكشي كامل تقام عليا شي 400 درهم ولا 450 بحال هكاك في لامبريسيون وصافي. وبيان سور هاد لي جويتا هما ندخلهم غادي نحطهم بحال هكاك. المهم نحطهم بعشوائيه شي شويه باش هكاك يدخلوا في لو تيم. واخا ما لقيتش شي كولور ديسكري ولكن مزيان حتى داك لي كولور كيعطيو واحد لو غوفلي فهمتي، واخا كيجي خارج شي شويه على لو تيم مي سي با غراف. المهم هو ان يكون ان ميلونج ما بين لي كولور ويكون ان ميلونج عاطي زوين ونيت باش يحيدنا شويه ديال داك لو نوار اللي ما يمكنش نديرو. لو نوار ديما تيكون صعيب ولكن منين كتدخل معاه لي كولور كيعطي كيبان زوين كيبان غويال. وهنا عاودت جبت الباش باش نلصق فيه هاد سوات ستيشن هابي بيرثداي سليمان، الله يخليه ليا يا ربي وان شاء الله يكبر ويشوف هاد لا فيديو ويتفكر هادشي اللي درت على وديتو. دونك كنتمنى ان شاء الله يا ربي النجاح ليه وطول العمر ويخليه ليا ونشوفو راجل يا رب ان شاء الله وصافي. ودابا جات اختي تعاونني دونك لصقنا هادشي هذا. جات مسكينه ولقاتني واحله ووقفات معايا الصراحه. هادي لا طابل اللي غادي نحط فيها الصالي دونك طابل كديمونطا كامله ديال الحديد وكتعلق كتجمع بهاد التيسو هذا كيكون الاستيك على حساب القياس ديالها. هانتوما هادو هما القريعات مكتوبه فيهم سليمان هابي بيرثداي اللي وريتكم في داك لي زوتوكولون. دونك كاين لو بلون لو دوغي و لو نوار. وهادو لي ساك بيرسوناليزي. ويلكم تو ماي سوات ستيشن. ولد اختي كيغوت مسكين حابسينو في الكرسي باش ما يصدعناش. دونك هادو هما لي سوربريز اللي درت ليهم كيت كات شوكولا ام&امز سوسات وواحد لا بونبون تما. وهادو الكادو ديال كل واحد ديجا راه وريت لكم لي كادو ديال كل واحد. ودونك ان شاء الله غير توجد الحلوه راه غادي نبارطاجيها معكم. هذيك خليتها على برا ودابا بقى لنا غير لا ديكوراسيون ديال لي بالون. هادشي اللي بقى وبقات الحلوه والصالي ان شاء الله نوجدها. الصالي راني ديجا مكومونديا
لي ميني برجر والبسطيله على برا، حيت ما يمكنش ندير كلشي بوحدي، والباقي غادي نصايبو ان شاء الله. انا راه ديجا وريت لكم لي ديتاي. هنا بديت كنحيد عليا هاد لاطاش انا واختي. دونك حيدنا هاداك الشيء اللي كاع اللي ما يقدرش يخسر، لي بوتي دو جو، لي غوبلي، لي ساشي بيرسوناليزي، المهم كل حاجه بدينا كنحطوها في بلاصتها. هنا هاد لو بوفي هذا غادي نخصوه كاع بهاد لي بتي ديتاي، يعني غيكون ان بوفي اللي خاص بالصالي بلو جو بالقهوه كحله. المهم كلشي غادي يتحط سوغ هاد لاطابل. اللي بغى غادي ينوض غادي ياخد داكشي اللي حطوه يتحط غير الصالي، وداكشي كامل اللي كيتشرب ولي فورشيط. المهم نحط فيها كلشي ان شاء الله وصافي. ودونك نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم لا فيديو. انا ما بغيتش نطول عليكم في هذا لا فيديو حيت فريمون هادشي طويل بزاف. دونك كندير الجزء الثاني، تسناو ان شاء الله تندير لكم الجزء الثاني. وسمحوا لي بزاف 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 على الغوطار، حيت فريمون ما كانش عندي الوقت باش ندير المونتاج. وبغيت نقول حتى لي فيديو اللي كنصورهم بهذه الطريقه سمحوا لي، حيت فريمون طاح ليا التليفون والكاميرا شويه تكرفصات عندي. مي قريب ان شاء الله غادي نشري التليفون ونبدا نصور لكم تصوير زوين ان شاء الله. سمحوا لي بزاف. وبغيت نقول بزاف الناس شكرا شكرا بزاف على الدعاء ديالكم مع بابا، ومرحبا بالناس الجداد.